السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضم وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن لقاح سينوفارم الصيني. هذا اللقاح هل فعال فعلا ولا غير فعال؟ وما مدى فاعليته أمام متحور دلتا؟ ولماذا يشكك فيه الأوروبيين؟ ولماذا لا يعترفوا به كلقاح؟ ده موضوعنا النهاردة اللي هنتكلم فيه عن لقاح سينوفارم الصيني. أولا أحب أقول لكم أن لقاح سينوفارم الصيني منتشر في أكتر من 70 دولة، وفي نفس الوقت اللقاح ده ثبت كفاءة خصوصا في الدول النامية، وخصوصا في الدول الآسيوية والأفريقية ودول جنوب أفريقيا. هذا اللقاح بيتميز بأن هو فاعليته حوالي 79% من أعراض كورونا، ولكن بتصل لأكثر من 90% أو 100% من الحالات الشديدة أو التي تحتاج إلى مستشفى أو التي تؤدي إلى الوفاة. طبعا هذا اللقاح يعتبر إلى حد كبير رخيص في السعر، وميزته ان هو بيتم حفظه في الثلاجات العادية من درجتين مئويتين الى 8 درجات مئوية. هو بيتاخد على هيئة جرعتين، كل جرعة نص سنتي في عضلة الكتف، والفاصل بينهم حوالي 3 أسابيع. سينوفارم من ضمن اللقاحات الصينية اللي أثبتت كفاءة. اولا المضاعفات بتاعته تعتبر نادرة جدا جدا. الاثار الجانبية بتاعته تعتبر بسيطة. ممكن الشخص اللي هو اخد الحقنة ممكن يحس بألم في الكتف، ممكن يحس بتورم، ممكن يلاقي احمرار مكان الحقنة. ايضا ممكن يشعر بصداع، ممكن يحصل له قيء او آلام في البطن او ارتفاع في درجة الحرارة او تكسير في الجسم او ألم في المفاصل والعضلات او اسهال. لكن كل هذه الاعراض بتزول لوحدها في خلال 24 ساعة ل 48 ساعة، او لو خد اقراص باراسيتامول المسكنة هتزول هذه الاعراض. نادرا ما بتحصل مضاعفات زي مثلا حالات حساسية شديدة من مكونات اللقاح. احنا طبعا عندنا فئات معينة احنا بننصح ان هي ما تاخدش لقاح سينوفارم، زي السيدات الحوامل ممنوعين من ان هم ياخدوا لقاح سينوفارم، الا اذا كانت هذه السيدة الحامل بتعمل في مركز صحي ومعرضة لخطر العدوى، أو هذه السيدة الحامل عندها مرض مزمن في الرئة أو في الكلى أو في الكبد، وبالتالي فبننصح بأن هي تاخد التطعيم لكن تحت إشراف الدكتور المختص بتاعها. أيضا بالنسبة للفئات اللي هي لا ننصح بإعطائهم سينوفارم، الأطفال اللي هم أقل من 18 سنة، والناس اللي هي عندها ارتفاع في درجة الحرارة أكتر من 38.5، والحالات اللي هي عندها حساسية شديدة من الجرعة الأولى، فبننصح إن هم ما ياخدوش الجرعة الثانية. بالنسبة للقاح سينوفارم زي ما قلت لكم هو منتشر في العديد من الدول، وهذا اللقاح تم تصنيعه بالاسلوب الكلاسيكي اللي احنا كنا متعودين عليه في اللقاحات بتاعه فيروس بي الكبدي ولقاح التيتانوس. يعني احنا بناخد الفيروس، نعمل له فيروس كورونا، نعمل له اكسار في الاعضاء الداخلية للحيوانات زي الشمبانزي، وبعد كده ناخد هذا الفيروس نعمل له inactivation، يعني نقتل هذا الفيروس ونتخلص من الجزء الداخلي بتاعه،
وفي نفس الوقت نحصل على الجزء الخارجي او الغلاف الخارجي اللي فيه البروتين الشوكي. هذا البروتين الشوكي ده بنحقنه، او هذا الغلاف بنحقنه في الشخص. لما بنحقنه في الشخص بتتعرف عليه الخلايا الدفاعية، على رأسها خلايا الماكروفاج. بعد كده الماكروفاج بتنبه الخلايا الذكية لجهاز المناعة بتاعنا اللي هي التي هيلبر سيلز، وهذه الخلايا بتنبه البيتا سيلز، والبيتا سيلز بتنبه البلازما سيلز اللي بتصنع الأجسام المضادة ضد فيروس كورونا أو ضد البروتين الشوكي بتاع فيروس كورونا. وبالتالي يبقى احنا حصلنا على أجسام مضادة ضد فيروس كورونا. ميزة الطريقة اللي احنا بنستخدمها في صناعة هذا اللقاح ان هي تعتبر الى حد كبير آمنة، لان احنا الفيروس ده اللي احنا خدناه يعتبر ميت، وفي نفس الوقت هو غير قادر على التكاثر وغير قادر على احداث العدوى، وبالتالي فيعتبر الى حد كبير آمن. عشان احنا عارفين ان هذا اللقاح يعتبر الى حد كبير آمن، فاحنا بننصح بيه للحالات اللي فوق سن 60 سنة لكن تحت اشراف طبي. وفي نفس الوقت ايضا بننصح بيه للحالات اللي هي عندها نقص مناعة زي حالات الايدز او الاتش اي في، وايضا تحت الاشراف الطبي. ايضا مسموح باعطائه للحالات المزمنة زي حالات السكر او حالات الضغط او حالات الامراض المزمنة في الكلى او في الكبد او في الرئة، يعتبر الى حد كبير آمن بالنسبة لهم. طبعا بالنسبة لهذا اللقاح زي ما قلت لكم الاعراض بتاعته تعتبر بسيطة وبتزول في خلال من 24 ل 48 ساعة. في تجارب بتتعمل دلوقتي على لقاح سينوفاك اللي هو الأخ التوأم لسينوفارم بالنسبة لإعطائه للأطفال. هذه التجربة بتتم في جنوب أفريقيا، مشارك فيها حوالي 2000 طفل من جنوب أفريقيا. التجربة بوجه عام تشمل عدة دول زي شيلي وماليزيا وكينيا والفلبين، ولكن هذه التجربة على لقاح كورونا فاك أو سينوفاك. طبعا لو نجحت هذه التجربة ممكن أيضا ان احنا نجرب سينوفارم على أساس ان احنا نبتدي نديه للأطفال. طبعا التجربة دي معمولة من سن 7 سنين لسن 17 سنة. طبعا احنا مهم جدا ان احنا بنبتدي نفكر في لقاحات الأطفال، لأن احنا عارفين ان فيروس دلتا اللي هو المتحور الجديد ده سريع الانتشار، وأكتر فئة بتصاب بيه هي فئة الأطفال والشباب. أحب ألفت النظر إن اللقاح سينوفارم أيضا بيحمينا من دلتا المتحور الجديد، لكن بنسبة أقل. يعني هو بيحمينا بنسبة 79% من فيروس كورونا كوفيد 19، ممكن بنسبة أقل يحمينا من متحور دلتا الجديد. لكن ده برضك لازم المطعمين لازم يبقوا فاهمين ان هم ايضا معرضين للعدوى حتى لو هم مطعمين، فلازم يعتمدوا ايضا على غسيل الايدي باستمرار، على لبس الكمامات، على التباعد الاجتماعي والبعد عن الاماكن المزدحمة. اشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.